سلام بنات، مرحبا بكم في القناه ديالي زي بيوتي. انا فرحانه اليوم تواجدي معكم فيديو جديد، فيديو اللي الصراحه الله طلبتوها ليا شحال هادي. قبل ما نطرقوا لموضوع الفيديو نطلب منكم ديروا لي اشتراك بالقناه اذا كنتم مازالين ما مشتركينش. ما تنساوش تدعموني بالاصابع الزرقاء اوسي تامز اب الا عجبتكم هذا الفيديو، اي بطبيعه الحال خليو لي لي كومونتير ديالكم حيت عزيز عليا نقراكم. يلا نبدا. الفيديو اللي طلبتوها مني بزاف اللي هي واتس اون ماي فون ولا واتس ان ماي فون. المهم شنو كاين في تليفوني من الاخر. غادي نحلو دونك التليفون ديالي وغادي نشوفو دابا شنو كاين في تليفوني وشنو هما لي زابليكاسيون اللي كاينين في التليفون ديالي. دونك هانتوما غادي تشوفوا معايا دابا الانترفاس ديال التليفون ديالي. دونك عندي دي الوغ بطبيعه الحال عندي هنايا لي زابليكاسيون اللي كنستعملهم لو بلوس واللي هما واتساب، عندي هاد يو كان بيرفكت، عندي انستغرام، تليفون بطبيعه الحال باش كنعيط، لاباري فوتو، لي فوتو، لايت روم باش كنخدم التصاور ديالي، اي بي سناب شات. هنايا كتشوفوا عندي الانترفاس اوسي، عندي لي ميل. دونك بطبيعه الحال الميل ديالي اللي كنت نقراهم ونشوف شنو فيهم ونجاوب عليهم. عندي لاجوندا كي ديما، عندي لي فوتو التصاور ديالي، لاباري فوتو اللي كياخذ التصاور فريمون زوينين، كاع التصاور اللي عندي في الكونت انستغرام ديالي. ولو كونت انستغرام ديالي هو هذا، الا كنتم مازالين ما مشتركينش سيروا اشتركوا، كنحط لكم فيه ديما الجديد. دونك كاع التصاور اللي كناخذ في الانستغرام ديالي هو التصاور اللي واخداهم بالايفون 10. دونك فريمون تصاوروا زوينين. عندي هنا البلانز ديال جوجل، لوغلوج، لا ميتيو، الميزون. ما هادشي ما كيهمكمش بزاف. النوتس ديالي لا بوكس ما كنستعملهاش، كيكون هنا ديما. رابيل تي في، ابل ستور بطبيعه الحال ملي كنتيليشارجي كاع لي زابليكاسيون اللي كنخدم بهم، ايتونز، سانتي، واليت، ريغلاج. المهم هادشي ما كيهمناش بزاف. كنمشيو لا بارتي اللي غادي تهمكم لو بلوس هما لي زابليكاسيون اللي انا تيليشارجيت. عندي ديجا هاد اي موفي مهم، هو يمكن لينا نديرو به ان فيت كما كتشوفوا هنايا. كيمكن لي ندير به لي كومون فو دير لي مونتاج ديالي بور لي فيديو. هذه فيديو كنت درتها لواحد الكليب ديال اميليكس. المهم انا عركت كليبات هذا الصيف. دونك فوالا كيمكن لينا نديرو لي مونتاج بهاد لي مونتاج فيديو بهاد لابليكاسيون اللي كتكون في ايفون، ولا سينو يمكن لك تيليشارجيها في ايفون، واللي هي اي موفي كما قلت لكم. ايتونز. هاد افتر لايتس كنت كنخدم به واحد الوقيته، ولكن صراحه ما كنتش كنخدم به بزاف، يعني ما نفعكمش به بزاف. بيوتي بلاس لاش كيصلح فريمون ملي كتاخد شي تصويره بحال كتنظف الوجه ديالك. نوريكم، ناخذ مثلا تصويره من هنا. اذا كما كتشوفوا معايا بون هنا في هاد التصويره الوجه ديالي صافي اصلا ما محتاجش نزيد نصفيوه، ولكن غير باش نوريكم ليكزامبل. ملي كدير سموث بحال هكا، ريغاردي الوجه ديالي غيبقى غادي كيصفى. جو نسي با واش بانت لكم الفرق. شوف كان هانتوما الوجه ديالي غادي وكيصفى. دونك لا بغيتو تصفيو الوجه ديالكم اكثر كتخدموا بهاد لابليكاسيون، فريمون كتصفي الوجه مزيان وداكشي كامل. دونك هاد لابليكاسيون سميتها بيوتي بلس. عندي لابليكاسيون ديال بي ام سي باش كنشوف شحال بقى لي الفلوس مورا ما كنكون خسرتهم في الشوبينغ كاملين. عندي لابليكاسيون ديال كريم، الا كنت احتاجيت لشي طوموبيل تجي مرايش كنت نخرج بيه الطوموبيل ما فيهاش لي صوب ولا شي حاجه. دونك ا سو مومون لا جو في ابل لابليكاسيون ديال كريم. هاد لابليكاسيون كلو زوينه علاش؟ حيت كتسمح لك انك تعرف فوقاش جاوك اخر لي ديرني ريغل ديالك، فوقاش جاو، فوقاش غادي يجيوك لي بروشين، فوقاش كتكون كتوفولي ايتترا. دونك سا بيرمي دو ميو كونيتر لو سيكل ديالك. اذا انا متيليشارجيها سميتها كلو. بون عندي فيسبوك، جوجل مابس، عندي هي وي جو. كتعجبني بزاف هاد لابليكاسيون جي بي اس. ملي كنكون في الطوموبيل هي اللي كتوصلني فين انا باغا نمشي. يعني مهمه بزاف هاد لابليكاسيون كتجيني. دونك لابليكاسيون ديال هير. انستغرام بطبيعه الحال هذا الصراحه ما كنستعملوش، لوكس ملي كنت كنستعملو مبقيتش. ميسنجر. دونك وصلنا لهاد لابارتي اللي فيها اوكتولي. هاد الفوطولا قلت لكم ما كنستعملهاش بزاف. هاد بيكولاج كنستعملو، هادي كنستعملها ملي كنبغي ندير سورتو شنو كنعيطوا لهم لي مينياتور ديال يوتيوب. باسكو لا ماشي هي اللي كنستعمل اصلا، هادي ما كتعجبنيش. فين اللي كنستعمل هاد كولاج اللي كتعجبني. هاد بيكولاج ما كتعجبنيش، كتعجبني هاد كولاج ملي كنبغي ندير لي مينياتور ديال يوتيوب. هانتوما شوفوا كتعطيني هنا لي فورما اللي باغا، وديما كناخذ هاد لو فورما 4 باغ 3 باش كتجيني لا مينياتور ديال يوتيوب مقاده كما كتشوفوا. دونك هاد الفورما 4 باغ 3 هو اللي زوين. دونك هنا فين كنستعمل هاد لو كولاج او ميم طون كيمكن لي نحط 3 4 تصاور كما بغيت على خاطري. ابخي كيديروا لكم اشعارات تن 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 تن، ما خصكمش ديوها فيهم.
صافي هنا كتعملوا التصاور اللي بغيتو ايتترا. سينو عندي اليوتيوب ستوديو، شحال مره كنقاد مي فيديو يوتيوب من هنا، المينياتور لو تيتر ايتترا كنقادهم من هذا اليوتيوب ستوديو. عندي يوتيوب، عندي هاد يو كام بيرفكت لاش كيصلح حتى هو كيصلح باش كيسموثي لك لو فيزاج الا بغيتي. دونك فوالا جي بروندر اون فوتو مثلا هاد التصويره مثلا يمكن لي نزيني كندير، يمكن لي نزيد تكست ايتترا، يمكن لي ندير اللي بغيت، يمكن لي نزيد ان تكست الا بغيت، يمكن لي ندير نبدل لها اللون، ندير هاد لا كولور اش دي ار باش انا كنميتريزي ان بتي بو لي كولور ديال التصويره. يمكن لي نديرها الفينيتاج بحال هكا باش يبان لي يجيني شويه لومبر في الجناب وهنا نكون بلو كلير ايتترا. يمكن لي ندير بها ما بغيت، كاين بانسو، كاين هاد امبيليسور بلو ليس باش كنقاد الوجه ديالي اذا بغيت، بحال اللي وريتكم في لابليكاسيون اللي قبل. كاين الغموض فيزاج لا بغيت نقص من الوجه ديالي يمكن لي نقاد الفورما دنيفي، المهم ما كنميتريزيش انا بزاف مي بون. يمكن لي نحيد لي بوش من تحت عيني، هاد القضيه فين استعملتها. يمكن لك تكبر عينك، يمكن لك تحيد لاكني، دير شويه البلوش، تطول راسك، تضعف راسك، تزيد تضحك راسك، تحيد ليكسي سيبوم الا كان عندك في لا زون تي. المهم هاد لابليكاسيون زوينه باش دير بها هادشي كامل وسميتها يو كام بيرفكت. سينو هاد انفراكسيون قلتها باش كتعرف واش انت درتي شي انفراكسيون، كتدخل النمره ديال الطوموبيل كتعرف واش عندك شي انفراكسيون ولا ما عندكش. كاين هاد كويك كان ما عرفتش صراحه علاش هاد 1967 نو بلو. هاد لابليكاسيون سنو كنت سمعتها، هاد سنو ان شوت كنت شفتهم عند محسن او كي كنهضر عليهم. سو سون دي ابليكاسيون اللي كيمكن لك تستعملهم في لي ستوري باش كتجي ديك فيديو تحت فيديو ايتترا. حتى هاد انفولد بحالهم هادي فايته استعملتها نتوما غادي تشوفوا. فوالا نورمالمون خصو يطلع ليا شي وحده ديالي. مثلا هاد لي فيديو اللي كيجيو هكذا في ستوري، كتجي الفيديو الفوق انا كنهضر ولتحت اون فوتو ولا شي حاجه بحال هكا. سي هاد لو لوجيسيال انفولد اللي كيتستعمل باش جوستومون كتقدر دير دوك لي ستوري اللي فيهم دو تروك دو فوتو ولا فوتو فيديو ولا فيديو ايتترا. انسويت انا هاد لابلي كلينر اللي كنت قلت لكم استعملتها في هاد لا فيديو اللي غنخلي لكم في لو هنايا الا بغيتو تشوفوها، ديال كيفاش ديبلوكي شي واحد الا كان حتى هو مبلوكيك. الا كنتو بجوجكم مبلوكين بعضياتكم لا راه سي با فاسيل، ماشي غير كتدخل عنده كتكليكي على ان بلوك باسكو سي با بوسيبل، حيت اصلا ما كتقدرش تلقاه في لا ريشيرش وهو ما كيقدرش يلقاك في لا ريشيرش. لا سول سوليوشن هي دير هاد كلينر باش تقدر تزيد لا بيرسون. وقعت لي افيك اون بيرسون و سي سكي سي باسي وتيليشارجيت هادي باش قدرنا نرجعوا لبعضياتنا في الكونت انستغرام ريسبكتيف ديالنا. كاين هاد فوتوشوب اكسبريس باش كتقاد حتى هو اللوينات ايتترا. بيك مونكي باش انا كنقاد لي مينياتور هانتوما كيما كتشوفوا ديال يوتيوب ايتترا، كنستعمل هاد لابليكاسيون ديال بيك مونكي. المهم الا بغيتوني ندير لكم اكزاكتومون زعما نزيد نوريكم شي ابليكاسيون عجبتكم بزاف بغيتوني نزيد نعلمها لكم مزيان هنايا في اون فيديو يوتيوب، يمكن لكم تطلبوها مني اون كومونتير ونعلمها لكم سون بروبليم. انا غير جيت غير نوريكم شنو كاين في التليفون ديالي لي زابليكاسيون اللي كاينين. عندي لايت روم باش كنخدم التصاور حتى هي كتعجبني. مثلا هاد التصويره اللي كنت خدمت مع بونتين، يلا تحل يا صاحبتي. فوالا كنت جوبونس درتها بلايت روم داكشي طلعت ليا هي الاولى. كيمكن لك هنا كتقاد لي فوتو ديالك كيما بغيتي. ما هادشي بقيت عارفه نخدم بيه لا لوميير. هنا كتقاد لا لوميير، كتزيد في اكسبوزيسيون كتنقص منها، كتقاد الكونتراست كتزيد فيه كتنقص منه، الاوت لوميير سيتادير الضو اللي داير بيك كتزيد فيه كتنقص منه. هادشي باش كنبقى نتصاور. لا كولور بغيتي يكون الصفر غالب على التصويره، بغيتي يكون الزرق غالب على التصويره، بغيتي يكون الغوز غالب على التصويره. المهم انت اللي كتحكم في لا ساتوراسيون في كلشي، اي حاجه انت اللي كتحكم فيها في هاد التصاور. كتقاد ميم لا جيومتري يمكن لك تقاد لا بيرسبكتيف، مي جو بونس هذا كتشرا جو دو ميتر ا نيفو. اي فوالا كاينين دي زيفي اوسي، كتزيد في لا كلارتي كتنقص منها. المهم فريمون زعما هذا زوين حتى هو هاد لايت روم. الا بغيتو قلت لكم
شي زعما كومون فو دير شي ابليكاسيون نزيد نتعمق لكم فيها طلبوها مني. كاين هاد دارك روم كي بلوتو با مال تا هو كي تري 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 سامبا. باغ اكزومبل كناخذ هاد التصويره هادي ديجا كنت مخدومه في دارك روم مي فوالا كيمكن لي ندير لها ان فيلتر مثلا هذا كنبدل الشكل كارمون ديال التصويره ملي كدير فيلتر ان فيلتر نوار اي بلون. هادو دي فيلتر اللي خاصهم يتشراو دونك هادو هما لي فيلتر اللي عندك. انsuite يمكن لك تزيد وتنقص لا لومينوزيتي كيما بغيتي. يمكن لي نزيد في الكونتراست اوت لوميير اوسي لي زومبر لا ساتوراسيون. regardez السروال كيفاش ولا في اللون ديالو. يعني فريمون هاد لي زابليكاسيون هما باش انا كنبقى التصاور ديالي لايت روم دارك روم. اي فين هو سناب سيت ما بانليش ها هو ما شفتوش ما وريتوش لكم. هاد سناب سيت كنقاد فيه التصاور ديالي واعرين. مثلا هذه اخر تصويره كنت قاديتها فيه اللي زوين فيه سي كو مثلا فيه هاد اوتي هنا كتكليكي على سيليكتيف اي جو على سيليكتيف باردون et tu peux agir par zone. C'est ça qui est très très intéressant. Je peux cliquer هنا هانتوما شوفوا كتجيني واحد ال هذيك اللومينوزيتي كاين الكونتراست كاين ساتوراسيون وكاين ستركتور. مثلا امشي ساتوراسيون وغادي نزيد فيها ريغاردي هاد الجنب كيفاش ولا ساتوري كيفاش تبدل اللون ديالو هاكي كان هاكي ولا. Donc là ça te permet vraiment d'agir par zone في التصويره et c'est très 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 intéressant هاد l'application ديال سنابسيت حتى هي باش كنقاد التصاور ديالي. Et puis pour terminer, j'ai j'ai deux applications qui me permettent de contrôler la caméra Canon اللي انا كنسجل بها دابا لا فيديو. كاينه هاد كاميرا كونيكت اللي كتسمح لي اي تصويره كاينه في الكاميرا كنكونيكتيها ديريكتومون مع الايفون ديالي et je récupère directement les photos de la caméra بلا ما دوز البيسي دوز التليفون etc. c'est beaucoup plus pratique et donc اللي كيسمح لي اني ندوز نيشان من الكاميرا ديالي كانون 70 دي اللي كنخدم بها كنكونيكتيها مع او كنعتبرها انها هي لو ويفي وكنكونيكتي التليفون مع الويفي ديالها. دونك دوكو اي سا مي بيرمي دافوار كاع لو كونتوني اللي كاين في الكاميرا ديريكتومون في التليفون ديالي sans aucun problème. Donc voilà انا وريتكم اون غرو شنو عندي في التليفون ديالي. شحال نتوما كطلبوا مني فيديو باش نوريكم شنو كاين في التليفون ديالي. كاين بزاف ديال لي زابليكاسيون راكم شفتوا ملي كنخدم بهم كو سوسوا لي زابلي يوتيوب لي زابلي pour refaire des photos ولا pour travailler des photos كما كنقولوا. كاينين دي زابلي ديال يوتيوب باش نقاد اوسي دي فيديو في المونتاج هنايا ديريكتومون في التليفون. دونك تليفوني سي اون سنترال ديال الخدمه اي داكشي علاش كنقدر انفيستيسي في التليفون غالي حيت كنقول هذاك هو لوتي ديالي ديال الخدمه ما فيها باس واخا يتشرى وهو غالي. الا عجبتكم شي ابليكاسيون محدده وبغيتوني ندير لكم فيديو غير عليها نشرح لكم مزيان كيديروا تخدموا التصاور ديالكم كيفاش التصاور ديالكم يوليو انستغرامابل ما فيها حتى شي مشكل. ما عليكم غير تطلبوها مني اون كومونتير هنا في لا فيديو قولوا لي اين ابليكاسيون بغيتوني نعلمها لكم مزيان هنا على قناتي باليوتيوب ونديرها افيك غران بليزير. ما تنساوش خليو لي تامز اب الا عجبتكم هاد لا فيديو. ما تنساوش ديروا لي لايك هي هذيك تامز اب. تخليو لي كومونتير بطبيعه الحال حيت عزيز عليا نقراكم باش تشجعوني وتدعموني وباش تزيدوا تشجعوني وتدعموني. ما تنساوش ديروا سبسكرايب للقناه اشتراك في القناه وما تنساوش تشغلوا الجرس باش يوصلوكم لي نوتيفيكاسيون الاشعارات ديال كاع الفيديوهات الجديده اللي غنحطو لكم على القناه ديالي باليوتيوب. صافي سالينا هذا الفيديو ندير لكم بوسه كبيره ونقول لكم نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.